بمشاعر تلامس عنان السماء، حبا وودا واحتراما وتقدير. أهنئكم بمناسبة حلول عيد الفطر المبارك. جعل الله عيدكم فرحا بأعمال قبلت وذنوب غفرت ودرجات رفعت ورقاب عتقت. تقبل الله منكم صالح الأعمال. حاولت أن أسبق الناس وأرسل لك مع خيوط الشمس ألماس، وأقول لك كل عام وأنت بخير يا مشعل الرقة والإحساس. للكلمات ردود، وللفرحة وجود، ولأيام العيد وقت محدود، فلك التهنئة بلا حدود. فيك السرور والهنا، حمدا لك يا ربنا. عيد سعيد. إذا سبقتموني بالمعايدة فهذا لاهتمامكم وفضلكم، وإن سبقتكم فهذا لحقكم وقدركم. لكم المحبة كلها، وكل عام وأنتم بخير. في أول أيام عيد الفطر لا تكتمل الفرحة إلا حين نطرق باب قلوبكم مهنئين، لنبعث التهاني لكم ونقول كل عام وأنتم بخير. فيك السرور والهنا، حمدا لك يا ربنا. جعل الله عيدكم فرحا بأعمال قبلت وذنوب غفرت ودرجات رفعت ورقاب عتقت. تقبل الله منكم صالح الأعمال.